تحياتي لكم جميعا. هي الشقة اليوم استلمناها، ماشي، جبنا لها اغراض سنكريه. وينهم هذول؟ شايفينهم؟ بدي افرجيكم الشقة التحتانيه وين وصلنا فيها، لانه قلت لكم بدي ضل احطكم وحده بوحده. طبعا اليوم اشتغلنا بالسنكريه، ها شايفين؟ تقريبا هي السنكريه خلصت، شايفين؟ بسم الله، هلا حاليا خالصين احنا، ها ما ضل شغل. طبعا هون عم نعمل شوفاج طبعا بالحيطان، كل الشقة عم نعملها شوفاج. هون الحمام، انا الحمام تحت عملت الكرسي بالصدر والمغسله هون، ماشي. هلا انا غيرت، هلا شايفين الكرسي هذا؟ لا لا، تحت عملت الكرسي هون بالصدر والمغسله هون. هلا راح اعمل المغسلة هون والكرسي اول ما تفوت على ايدك اليمين. وتحت عم فكر انه نقلب الكرسي، نحط الكرسي على ايدك اليمين اول ما تفوت، والمغسله انه بتفوت انت في مغسله، في انارة، في مراية بوشك، احسن ما تشوف كرسي. يعني تحت هلا افرجيكم كيف رح نقلب، بدي احاول اني اقلب الكرسي من وش يلي هون يلي بالصدر نحطه هون. هون رح يكون عندنا البكادوش، طبعا هاي البكادوش هون شايفينه، هون رح يكون في عندنا حيط ازاز هيك، يعني بكره بتشوفوا شلون الترتيب. شايفين السنكريه اليوم خالصة الحمد لله. هذا الحيط بكره رح يتسكر من هون، رح ينفتح الباب هون، بكره كمان بحط لكم. تعالوا ننزل لتحت نشوف شو صار. طبعا مثل ما قلت لكم هذا كمان هون حمام، حمام للضيوف. هذا الكرسي ركب، وهي المغسلة بالصدر ركبت. نحن عندنا عتمة، لا تواخذوني على العتمة. الدرج عندنا تقريبا خالص، شايفين الشباب رح يخلصوا. خلينا ننزل لتحت نشوف شو صار، فرجيكم شو صار. وهي يحيى مفتاح الشقة تحت قفلت؟ ايه بس ما عم تقفل. شو ما عم يقفل؟ الباب ما عم يقفل. زين طيب، شلون ما عم يقفل؟ خرب؟ روح يحيى والله صايم عم نط نط على الدرج يا شباب، شوفوا يحيى عم ينط نط على الدرج. شو بدي اسوي يعني؟ ايه بتقفل لجوا هاي بالعكس. تعال شوف، هي جايبين شمينتو الشباب، هون حاطين شمينتو؟ هذا شمينتو، شلون بصوركم الدنيا عتمة؟ تا يحيى، يحيى تعال ضوي لي بجوالك. شايفين خالصة الشقة طينة كلياتها هون، بس عتمة. السقف طبعا كله مستعار يعني. شايفين الكوريدور؟ شايفين؟ كله خالص. هلا جاهزة للنعمة هي الشقة. تعالوا لكم الكرسي كنت عم لكم عنه، هذا الكرسي. نحن إذا فتنا الكرسي بوشنا صح؟ هذا الكرسي بدي اشيله من هون، وين بدي احطه؟ بدي احطه هون بدال المغسلة هي. شايفين المغسلة؟ هون في مغسلة. يعني بتفوت على الحمام. لا مو حلو ابي. شلون مو حلو؟ حلو؟ بتفوت على الحمام المغسلة بوشك. مزبوط شباب؟ مزبوط. المراية بتفوت على الحمام مغسلة مراية. طبعا شوفوا انا عامل هون، انا عامل هون كمان خزانة. شايفين هاي؟ هون هون عاملها بكره انارة مع تبعيات شامبو. ايه شامبو هيك قصص وبشاكير، انارة تركب فيها مع رفوف شي حلو. وراح اعمل وحده ثانية هون، يعني بصير عندك هي المغسلة بالصدر، ماشي، مراية، ديكور بالحيط صغير، اذا حسنت رح احط خزانه صغيرة فوق، درفه وحده، عندك خزانه من يمين، خزانه يسار، شي مرتب رح تطلع والله العظيم يحيى. بكره شوف ان شاء الله يعطونا ال okay على هذا الشيء. شايفين خالصة الشقة كلها. وانت عليك التصميم والتفكير. انا علي التصميم والتفكير. تعالوا فرجيكم. شايفين الشقة كلها خالصة، ضلت على الناعمة يا شباب العربي. هيا وانطلق يا موكبي. شوفوا لي، شوفوا لي هالمنظر الجميل. لك شوفوا هالمنظر، شوفوا، لك شوفوا هالمنظر الجميل، شوفوا. مو انت. لا ما شايفين؟ بحياة الله يحيى شو شلون؟ شو رائع، شو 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 ما شاء الله تبارك الله. شو رائع والله، جبل قاسيون بناية. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. في عنا هون جيران سكنوا كمان جديد. بدكم شيء؟ قد الساعة هلا يحيى؟ 5، الساعة الآن 5 قبل الإفطار بدقيقة، بساعة ونص إلا شوي. بس بحياة الله شوفوا لي سما سوريا، هي سما سوريا، لوحة، لوحة فنية والله العظيم. السلام عليكم.